بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا وعليكم بالإيمان الخالص، الإيمان الكامل الذي يدخلنا إلى جنة الله، والذي يكسبنا رضوان الله سبحانه وتعالى ورحمته ومغفرته وعفوه وإحسانه. ولا يكمل الإيمان إلا بحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما يكمل الإيمان إلا بحب الرسول صلى الله عليه وسلم. جاء سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وقال: يا رسول الله، أنت أحب إلي من مالي وولدي ووالدي إلا نفسي. قال: لا يا عمر، لابد أن أكون أحب إليك من نفسك. قال: يا رسول الله، أنت أحب إلي من مالي وولدي ووالدي ونفسي. قال: الآن يا عمر. إذن أيها الإخوة، لا يكتمل الإيمان إلا بحبنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. الله في كتابه العزيز في سورة آل عمران يقول: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم. إذا أنتم تدعون إنكم تحبون الله فاتبعوني، أي اتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول. طاعة الله واجبة، وكذلك طاعة الرسول واجبة. فطاعة الرسول من طاعة الله سبحانه وتعالى، لأن الرسول ما يأتينا بكلام من نفسه ولا من هوى نفسه، إن هو إلا وحي يوحى. يأتيه الوحي من الله سبحانه وتعالى. علمه شديد القوى جبريل عليه السلام، ينزل بالوحي من الله سبحانه وتعالى أو الأوامر من عند الله على قلب الرسول صلى الله عليه وسلم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا، يعني إذا أعرضنا عن طاعة الله وعن طاعة الرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. نعم، الذي لا يطيع الرسول صلى الله عليه وسلم فهو كافر، لأن طاعة الله من طاعة الرسول صلى الله عليه وسلم. كيف أدخل في الإسلام؟ عندنا واحد الحين كافر يريد أن يدخل في الإسلام، ماذا يقول؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هذا الإسلام يقوم على مصادر تشريع أساسية. أول هذه المصادر القرآن الكريم، ثانيها السنة النبوية المطهرة. فلا ينبني الإسلام في قلب مسلم ولا يكون الإيمان في قلب مؤمن حتى يحب الله ورسوله. فطاعة الله ورسوله من الإيمان، طاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. انظر، ولذلك حذرنا الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة. اسمع ماذا يقول الله سبحانه وتعالى في سورة التوبة في حق يعني الإيمان بالله والإيمان بالرسول صلى الله عليه وسلم. قل إن كان آباؤكم. طبعا يا أخواني، أغلى شيء علينا إحنا والدينا. الوالدين أغلى شيء عندنا، الأب والأم، ولذلك القرآن يخاطبهم من هذا الباب. قل إن كان آباؤكم
وأبناؤكم، بعد غراوة الوالدين الأب والأم يأتي الأبناء، وأبناؤكم وإخوانكم الأخوة، وأزواجكم الزوجات، وعشيرتكم العشيرة والقبيلة والعائلة، وأموال اقترفتموها، وتجارة تخشون كسادها، ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. يعني احذروا أن تقدموا حب آبائكم وأبنائكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم، وأموال اقترفتموها الأموال، وتجارة لتخشون كسادها، ومساكن ترضونها أحب إليكم، تصير أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. إذن اللي يقدم حب المال على حب الله ورسوله فهو فاسق، والذي يقدم حب الأبناء على حب الله ورسوله فهو فاسق، والذي يقدم حب الزوجات على حب الله ورسوله فهو فاسق، والذي يقدم حب العشيرة والقبيلة والعائلة على الله ورسوله فهو فاسق، واللي يقدم حب المال وحب التجارة وحب المساكن الطيبة على الله ورسوله والجهاد في سبيله فهو فاسق، إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبعا احنا اليوم نعيش محمد صلى الله عليه وسلم فلعنة الله عليه. أسأل الله سبحانه وتعالى يعني أن ينتقم منه. أعاد الصور الكاريكاتيرية التي تستهزئ بالرسول صلى الله عليه وسلم أشرف الخلق وأكرم الخلق، أعادها وأعاد نشرها لا وعلى على بنايات كبيرة. يريد أن يسخر من نبينا محمد رسولنا، رسول البشرية، رسول المحبة، رسول السلام، رسول الرحمة، يسخر منه ويستهزئ منه. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. أسأل الله أن ينتقم منه يا رب العالمين، وأن يرينا ويري العالم كله انتقامه سبحانه وتعالى لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهو إن شاء الله سريع وعاجل سيحل به. الله سبحانه وتعالى يقول إن شانئك هو الأبتر، هو المقطوع، هو المنتهي، هو الذي سوف يزول، وسوف يزول هذا الرئيس. ما واجبنا يا أخواني؟ هذا الرئيس سخر من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ما واجبنا نحن كمسلمين؟ علينا واجب كبير من باب الإيمان بالله وبرسوله، واجب كبير أن ننصر نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم، وأن لا نسكت على كل من يسخر من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. والحمد لله نحن رأينا الهبة الشعبية الكبيرة في كل العالم العربي والإسلامي، حتى في الغرب، حتى في فرنسا. وصلت التغريدات ترنتات عديدة بمقاطعة البضائع الفرنسية في فرنسا. تصوروا في فرنسا هذا رئيسها الذي يسخر من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وصلت التغريدات إلى مقاطعة البضائع الفرنسية إلى ترندات عديدة في فرنسا، غير العالم الإسلامي ككل. وتحية كبيرة إلى أهل الكويت. عليكم أهل الكويت، ناس الشجعان الأوفياء الكرام، فعلا قد برهنوا لنا جميعا وللعالم جميعا حبهم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، صغيرهم وكبيرهم وحكامهم ومحكومينهم بينوا لنا كيف يحبون الرسول صلى الله عليه وسلم. وكذلك هناك دول أخرى أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيها وأن يعلي من رايتها. لكن هل
هذه الهبة تكون فقط شعبية؟ لا، مطلوب منا جميعا حكام ومحكومين. يا أخواني، الذي انتقد هو رئيس دولة، إذا يجب على رؤساء دولنا أن ينتقدوه وأن يوقفوا عند حده. أقل شيء استدعاء للسفير والاستنكار مطلوب من حكامنا، من ولاة أمرنا. إحنا مسلمين، في قلبنا حق على الرسول صلى الله عليه وسلم، إحنا مسلمين في قلبنا حق على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إذا لابد أن تلبوا طلبنا وأن تقوموا بالاستنكار. كل دولة مسلمة وكل دولة عربية تستنكر وتعلن ذلك في وسائل الإعلام وفي الأخبار، وسائل الإعلام الرسمية. نحن لا نرضى على رسول الله صلى الله عليه وسلم، واللي يحب نبينا بنحبه، واللي يبغض نبينا نبغضه. اي والله نبغضه، وسوف ندعو عليه. أي إنسان يبغض نبينا ولا ينصر نبينا سوف ندعو عليه ونتحسب عليه. قايمين قاعدين، هذا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، هذا حبيبنا، هذا النبي الخاتم المرسل. إذا يجب على الحكام، حكام العرب والمسلمين، أن ينتفضوا. الذي سخر منا رئيس دولة، إذا على رؤسائنا لابد أن ينتفضوا. نعم، هناك جزاهم الله خير من انتفض من بعض الرؤساء، ونحن نطالب الباقين بأن يعلنوا ذلك. ما نرضى على نبينا، وحبنا للرسول مقدم على حب الوطن. حط بالك يا مسلم يا مؤمن، ولا أنا أول شيء لله، ثم لرسوله، ثم لدينه، للإسلام، بعدين يجي الوطن. ولا أنا أول لله ولرسوله. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. ألا يخشى هؤلاء الذين يسكتون، ألا يخشى أن يدخلوا في هذه الآية يصيرون في الساق؟ قل إن كنتم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم. يعني الآية واضحة وضوح الشمس. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. ليحذر هؤلاء الساكتين الخانعين من أجل المال والكراسي، ليحذروا من مكر الله بهم. فتربصوا حتى يأتي الله بأمره، والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله ما يهدي القوم الفاسقين، حطوا بالكم ترى. ولا انتصار ولا توفيق ولا فلاح ولا سداد ولا رقي ولا ازدهار اقتصادي للقوم الفاسقين الذين يقدمون حب الدنيا على الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى دين الإسلام. فلا يكون ذلك. وقبل أن أختم كلمتي يا أخواني، سلاح المقاطعة سلاح فعال، وقد جربناه نحن من قبل. ويوم تلك البلاد في يعني بلاد النرويج وفنلندا وغيرها من بلاد، لما سخروا من الرسول صلى الله عليه وسلم بالصور الكاريكاتيرية، ولما هب المسلمون وخرجوا في كل العالم في تظاهرات وفي مسيرات. وأنا أطالب أهل البحرين أن يهبوا بتظاهرة ومسيرة ويخرجوا نصرة لنبيهم محمد صلى الله عليه وسلم. احتجاج، نكتب احتجاج ونقدمه ونرفعه للمسؤولين. حدث قبل ذلك حتى اعتذرت هذه الدول لأن المقاطعة الاقتصادية أثرت فيهم تأثير كبير. أنا أعطيكم بس مثال على شركة في بلاد المغرب، شركة اسمها شركة داناو، شركة كبيرة فرنسية، فقاطعها أهل المغرب.
خسرت يا إخواني في المقاطعة في سنة واحدة 80 مليون دولار. 80 مليون دولار. لما يا رئيس الشركة وزار المغرب وزار المسؤولين وقدم اعتذار رسمي وكذا كذا. يلا يلا. إذا سلاح المقاطعة قوي. وعندك أنت أيها المسلم، عندك أنت إذا يعني المسؤولين لم يعني يستنكروا ولم يفعلوا ما يستوجب عليهم شرعا ودينا، فنحن نقول له احنا علينا واجب كبير. يجب علينا أن نقاطع كل بضاعة فرنسية. كل بضاعة فرنسية يجب أن نقاطعها، يجب أن نستنكر، يجب أن نقدم استنكارنا. يجب هذه الشركات كلها إن شاء الله تخسر وتكسد. اللهم انتقم من هذه، يعني انتقم من الرئيس الفرنسي يا رب العالمين، وكل من يدعمه وكل من يقف معه وكل من يدافع عنه. وللأسف نجد اليوم من الذباب الإلكتروني القبيح الذي لا يقع إلا على النجاسات، للأسف الذي يتسمى بالإسلام اسما فقط وليس قولا وعملا، يدافع عن الرئيس الفرنسي. شيء عجيب، شيء عجيب الصراحة، شيء عجيب. يعني الرئيس الفرنسي سخر من نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وسخر من الإسلام وقدم يعني مشروع لمحاربة المسلمين في فرنسا وإغلاق المساجد وطرد بعض الأئمة وإلى آخره وخلع الحجاب إلى آخره. ونجد من هالذباب الإلكتروني الذي لا يعبد الله، إنما يعبد أحذية الظلمة، يعبد أحذية الظلمة. هؤلاء قاتلهم الله سيحشرون إن شاء الله مع هذا الرئيس الفرنسي، سيحشرون مع الكفار. وأختم كذلك حديثي يعني آية قرآنية، وهذه حقيقة ثابتة. مهما قدم لنا اليهود والنصارى من تنازلات أو تقربوا إلينا لنعلم بأنهم لا يحبونا. الله سبحانه وتعالى يقول في كتاب العزيز في سورة البقرة: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى. يعني اليهود والنصارى لن يرضوا عن المسلمين حتى نصبح احنا يهود ونصارى. هذه حقيقة، حطوا بالكم. كل هاي اللي يسوون التسامح الديني وما تسامح ديني كله خرابيط، كل هذه أمر تخدير لكي هؤلاء المستعمرون يستفيدون من خيراتنا ويجعلوننا فقط مستهلكين نروج لبضائعهم ولصناعاتهم، وإحنا يعني يأخذون الخير اللي عندنا بس. هاي أمر كلها بنج. اللي يقول لك التسامح الديني والتسامح الديني وغيره وغيره، هذا احنا ما اعتددنا. يعني أهل الإسلام لم يعتدوا على كنائسهم. هاي الكنائس عندنا في بلاد المسلمين من قديم الزمان. في بلاد المسلمين ما شفنا مسلم اعتدى على كنيسة للمسلمين أو على كنيسة لليهود أو حتى على لعباد البقر ويعني وعباد والبوذيين. لم يعتدي المسلمين. المسلمين يحترمون ذلك. عندهم آية قرآنية: لكم دينكم ولي دين. احنا يحكمنا الإسلام، دين الرحمة، دين الحق، دين العدل، دين الإنصاف. ما شفنا يوم اعتدينا على كنيسة. الكنائس عندنا هنا في البحرين خذ لهم يمكن الحين فوق 100 سنة تقريبا. يعني من دش زويمر البحرين ما أدري كم 120 سنة والكنائس موجودة. ما حد اعتدى على الكنائس. ودور عبادة الهندوس موجودة، وكذلك قيل أن اليهود موجود لهم عندهم كنيس يهودي يعني يتعبدون فيه. ما حد اعتدى عليهم. هل اعتدينا على أنبيائهم؟ هل شفتم يوم مسلم طلع رسوم مسيئة لسيدنا المسيح عليه السلام عيسى عليه السلام، أو لسيدنا موسى عليه السلام، أو لأمنا مريم
أو يعني لداود عليه السلام أو إبراهيم عليه السلام، ما شفنا ولم نرى ولم نسمع، ولا يوجد كتاب لعالم مسلم يتكلم على الأنبياء وأنبياء النصارى وأنبياء الرسل، يتكلم يعني عليهم بالسوء. لا أبدا، ما وجدنا أبدا. كل العلماء والمسلمين يأمرون أن نحترم أصحاب الديانات الثانية ولا نعتدي عليهم. أصلا الدخول في الإسلام، الدخول يعني في الإسلام براحتك، ليس إكراه، لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، هكذا يقول الله سبحانه وتعالى، ما عندنا إكراه. بدش في الإسلام براحتك بهوى نفسك باقتناعك، إذا اقتنعت حياك الله، ما اقتنعت ما نكرهك ما نلزمك، ابقى على نصرانيتك. ولذلك الكنائس في فلسطين وفي الشام وفي مصر من آلاف السنين ما حد هدمها ولا حد اعتدى عليها. هاي كنيسة القيامة في فلسطين يمكن عمرها أكثر من 2000 سنة، يعني من قبل ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم ومن قبل، وموجودة ما حد اعتدى عليها. صوامع لليهود موجودة ما حد اعتدى عليها. في مصر كذلك كنائس لم يعتدي عليهم أحد. إذا حطوا بالكم، ترى اليهود والنصارى ما يرضون عنا، وإذا ابتسم في وجهك وكذا زين نعاملهم معاملة إنسانية، نتعامل معهم بالحسنى. لكن اللي غلط علينا لا. ولذلك القرآن شو يقول؟ ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم. إلا الذين إيش؟ ظلموا منهم. لا، الظالم والباغي رد عليه الصاع صاعين، لأن عندنا كرامة، احنا مسلمين لنا كرامة، وهذا رسولنا صلى الله عليه وسلم. إذن لا تنسى نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، دافع عنه بسلاح المقاطعة، ودافع عنه بالتزامك لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. وحب الله وحب الرسول وحب الإسلام مقدم على كل حب، مقدم على حب والدي، مقدم على حب عيالي وزوجتي ومالي وأهلي ووطني. ايش ينفع الوطن من غير الإسلام؟ ايش ينفع الوطن إذا ما في إسلام ولا في مساجد ولا في صلاة؟ ايش ينفع؟ ما ينفع. لذلك علينا أن نحافظ على هذا الحب. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينتقم من الرئيس الفرنسي، وأن ينزل عليه غضبه عاجلا غير آجل يا رب العالمين، وينتقم من هذه الدولة العنصرية، الدولة الطائفية. أسأل الله أن ينتقم منهم يا رب العالمين، وأن يكتب النصر والعزة للإسلام والمسلمين وأوطان المسلمين. اللهم آمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في سؤال وارد يقول: ما هو السبب في تجرؤ الكثير على الدين الإسلامي ونبيه الكريم مؤخرا؟ وما هو دورنا في صد هذه الهجمة وعدم تكرارها مرة ثانية؟ احنا قلنا الدور تقريبا، بينا الدور، لكن شو اللي خلاهم يتجرؤوا علينا؟ فعلا هذا سؤال مهم، لأن للأسف احنا أهلنا ديننا. احنا كمسلمين لم نطبق الإسلام بيننا كما أمر الله وكما أمر الرسول. للأسف احنا لم نتخلق بأخلاق الإسلام التي أمر بها الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، وأمر بها الرسول صلى الله عليه وسلم في سنته المطهرة. فلما هن على أنفسنا هانوا الناس علينا، هن عند الناس، صرنا عند الناس مهينين، لأن احنا أهلنا أنفسنا. احنا لم نعتز بإسلامنا، احنا لم نعتز بديننا. يعني الآن هاي مثال الحين، يلا
وينكم؟ اعتزوا بدينكم، بينوا بأن دينكم عزيز وبأن رسولكم عزيز. إذا لابد أن نهب ونقول حق العالم الكافر ذي من نصارى ومن يهود ومن غيرهم، ترى أهل الإسلام يعني يغارون على دينهم وعلى عقيدتهم وعلى نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم. هذا واجب علينا. لكن السبب الحقيقي لما احنا أهنا الإسلام الله سبحانه وتعالى أهاننا. ولذلك شو يقول سيدنا عمر؟ كنا أذلة. كنا يعني العرب، احنا العرب، حط بالك يا عربي يا عربي. اسمع ماذا يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، الخليفة الثاني للأمة الإسلامية والمبشر بالجنة، يقول كنا أذلة يعني قبل الإسلام، فأعزنا الله بالإسلام، فإذا ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. واليوم احنا نعيش هاي الذلة لأن ابتغينا العزة في غير الإسلام. رحنا حق اليهود والنصارى، حق الشرق ولا الغرب، رحنا يا حق الشيوعيين يا حق النصارى. ما طبقنا كتاب الله في حياتنا. والقرآن مو بس للقراءة وللتلاوة في المساجد، القرآن يحكم به في شرع نطبقه في حياتنا، في قوانيننا، في دستورنا، لابد أن نطبق القرآن. فلما نعز أنفسنا ونعز ديننا ونعز عقيدتنا ونعز رسولنا صلى الله عليه وسلم سوف يهابنا الجميع وسوف يحترمنا الجميع. في سؤال يقول الله عز وجل في كتابه والله يعصمك من الناس، فكيف نربط بين وعد الله في هذه الآية وبين ما يمارسه أعداء الإسلام في الهجوم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم؟ طبعا هذه الآية نزلت خاصة في رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته. والله يعصمك من الناس أي يعصمك من القتل، فلن تموت مقتولا يا رسول الله. هاي معنى الآية. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم ما مات مقتول، مع أنه تمنى الشهادة في سبيله صلى الله عليه وسلم 3 مرات. وددت أن أخرج في سبيل الله فأقتل، ثم أرجع إلى الدنيا فأقتل في سبيل الله، ثم أرجع، هكذا. فالسبب أن هاي الآية خاصة بالرسول صلى الله عليه وسلم أنه يعصم من الموت، من القتل قصدي، يعصم من القتل، وإلا الرسول فقد مات صلى الله عليه وسلم. والله يعصمك من الناس أي أن لن يقتلك أحد يا محمد. ومع ذلك كان صلى الله عليه وسلم إذا خرج في القتال لبس درعين صلى الله عليه وسلم، مع أن هاي الآية نزلت والله سبحانه وتعالى تكفل بحفظه، لكن يريد يعلمنا الرسول صلى الله عليه وسلم أن التوكل على الله مطلوب مع الأخذ بالأسباب. مع إيش؟ الأخذ بالأسباب. والرسول قدوة. لو خرج الرسول من غير الدرع في القتال كل الصحابة كانوا فسخوا دروعهم، فالرسول قدوة وهو يعلم بأنه لن يقتله أحد، فكان يلبس الرسول صلى الله عليه وسلم درعين. في رواية أنه يلبس درعين، وكان يضع البيضة فوق رأسه خوذة القتال ويخرج يقاتل في سبيل الله. وقد أخبره صلى الله عليه وسلم، وقد أخبره الله في كتابه والله يعصمك من الناس. أما بعد موته صلى الله عليه وسلم فإحنا يجب يعني أن نعز نبينا ونحيي نبينا في أخلاقنا، في سلوكنا، في أخذنا بسنة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. نكتفي بهذا القدر ونلتقي معكم بمشيئة الله وبفضله وإحسانه الأحد القادم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا حكاما ومحكومين لنصرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونصرة الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم آمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.